معلم أنا دمي عم يفور، بلش يفوت السم بعروقي، رح جن. وهلأ اجى دورنا يا ميماتي. موقع بانل. تعال هون، روح هيك. هالمرة ما في هريبة، رح تشتهي الموت يا كلب. بيقولوا الثعلب بدور بدور واخرته على دكان الفرو. هلا هيك بيعملوا رجال؟ 2 على 1؟ يا حيف يا عيني، شوفوا مين عم يحكي. هلا صار قاتل الاطفال رجال. بتمد ايدك على النسوان؟ إرسوي، شو ما سألتك أكيد ما راح تجاوبني. سأل لجاوبك. وليش لأسألك؟ شو ما صار رح يجوا كلابك ويدوروا علي، وأنا رح أقتل هدول الكلاب، فعن شو بدي أسألك؟ دخيلك معلم، هيك رح يموت؟ لا يا ميماتي، ما رح يموت قبل ما كسر له 300 عظمة يلي عنده. قوم ولا قوم، بدك تقوم مشان نخلص عليك. اللي بهاي الايد قتلت علوش، بهاي الايد. انت يا مجرم، انت اللي قوصت ابي وامي. امي ما عادت تقدر توقف على رجليها وانت بدك توقف بعدين. لا تصفر، خلينا نعرف شو عم يصير. عم حاول غطي على الصوت. لا تغطي، لك صرنا زمان بدنا نسمع هالصوت بقى، لا تغطي. ما مات ما هيك يا ميماتي؟ لا ما مات. انت شاهد، هي وفيت بوعدي وما قتلته. انا بشهد معلم، هو يلي قتل حاله. ردك. مع الأسف ما قدرنا نمسكه، رمى حاله من الشباك. شو هالبهدلة هي؟ فعلا بهدلة يا سيد فريد، كنا شخصين وما قدرنا نمسكه. لك يا عيب الشو علينا. بتبلغوني بكل مكان بتروحوا عليه. نحن باسطنبول، صار عندك خبر.